صباح النور على اغلى واحلى مشتركات عزيز على قلبي. صباح الخير عليكم خياتي، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله صحتكم تكون بخير، وليداتكم كامل يكونوا بصحة جيدة يا رب العالمين. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا تاع اليوم، نصلوا ونسلموا كامل على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيب الله. كما راكم تشوفوا البنات، اليوم جيت نكمل لكم الجزء الثاني تاع التصديره اللي كنت حطيته لكم في الفيديو اللي قبل. هكذا قلت نكملها لكم ضربه واحدة parce que بزاف البنات راهم يقولوا لي يا ام اماني كملي لنا التصديره. دائما في الاول نرحب بمشتركاتي جدد والقدام ونقول لهم شرفتوني ونورتوني، اغلى واحلى مشتركات عزيز على قلبي. ولا راكم تشوفوا دركا في هذا الفيديو، هبطوا دركا ديروا لي j'aime وما تنساونيش حبوباتي بال partage باش هكذا تكبر اللمة تاعنا، فضلا وليس امرا. هذا بطبيعة الحال اللي كانت تحب ام اماني يلاه تبارطاجي لي الفيديو ولا تبارطاجي لي la chaîne مع احبابها وصحابها هكذا باش يستفادوا. شوفوا، بديت لكم بهذا القفطان اللي كنت طلعته درته في story وعجب بزاف بزاف المتتبعات البنات. هذا ثاني خيطته لها بنت مختاري وسقسيتوني عليها يا البنات. شوفوا، نحاول نجيب لكم الرقم تاعها وندير لكم في صندوق الوصف، اللي حبت هكا تتواصل معاها تعيط لها par téléphone، راهي رايحة هي تتكلم معاها. هذه هي خياتي، هذا باش نقدر نعطي لكم. شوفوا القماش هذا البنات، امانه شريته من وهران مع هذاك الكتان تاع الجبة الوهرانيه. هذا شريته من وهران، هو جاي مخدوم هكذا البنات، ماهوش مخدوم باليد، mais القماش قال لي تاع دبي السيد، والله اعلم. وكانوا جاوني بعض الانتقادات وتصديره غالية وما غالية. البنات نعطيكم الدراهم وروحوا شروا لي تصديره رخيصة يا البنات. شوفوا كل حاجة في بلادنا راهي غالية. التشينا البرتقال ولا التشينا التالية راهي دير 40 mille للكيلو، الله المستعان. كيف بغيتو التصديره تكون رخيصة يا البنات؟ صدقوني غير جبه واش عليا هكذا تاع une dame ولا صدتها دير 3 ملايين في البليده، 4 ملايين يا البنات، ما بالكم التصديره تاع العرايس. هذه حبيت توضيح نوضحوا للاخوات اللي قالك تصديره غالية وراح تقعد في الخزانة. لا لا حبيبتي، شوفي كي تكوني اخترتي tissu شباب وتكوني خيرتي tissu تاع القماش شباب، صدقوني هذا القفطان من اروع ما يكون، وزاد فيها النص يا البنات. كي لبساتو شوفوا مش كي راهي رايحة تمل وتشبع منه، parce que الله المستعان. شوفوا تصديرتها بزاف بزاف شابه وبسيطة وانيقه في نفس الوقت، يعني تقدر تلبسها وتفرح فيها كما يقول لك وما تقعدش في الخزانة. هذه هي خياتي، انا حاولت ندير لها حاجة بسيطة وتكون عندها ال charme وتكون انيقه. لهنا حبيت نصور لكم هكا مقتطفات كي كانت تمشي به في الصاله في الميل. البنات تشوفوا ما عندي ما نحكي لكم في اللبسه تاعو، top du top وروعه روعه روعه. وقلت لكم هي خيطته لها برك، القماش هو مخدوم بهذا ال style البنات، القماش داير هكذا. هذه هي خياتي، هكذا دائما قلت لكم نحب نفيد خياتي. وبزاف بنات كاين وحده قالت لي يا ام اماني نعطيك شري القماش. والله يا حبيبتي كون نقدر نروح نشري لاختي ما عندي حتى مشكل. زادت موراهم هذه كي لبست هذاك القفطان، زادت هذا سواغي البنات اللي كنت شريتها لها من البليده، شريت لها معاه هذا الصندال. شوفوا هذه شريتها لها من البليده، راه ثاني جاي هذا الحانوت في زنقه العرايس، même حتى التصديره تاعو يجيبها من الخارج على حسب هضرتو يا البنات، الله اعلم. انا درك منين يجيب تصديرته؟ قال لي تاع الترك، وانا الله اعلم، mais هذا style صح صح جاي style turc. هذه هي البنات، شريتها مع ديك الصنداله. هذه الصنداله البنات اللي لبستها، الصندال هذه شريتها لها من عند الروجيه اللي جاية في البليده، راهم صحاب البليده كامل يعرفوها. انا وراوها لي، قالوا لي كي تقولي الروجيه التالي في البليده يوريها لك. ثان عندها البنات زوج فروع، normalement عندها زوج حوانت، تجيب السلعة تاعها من الاسبان، الله اعلم على حسب ما قالت لي هي. وروحوا زيدوا تاكدوا يا البنات هكذا اللي حابة تجهز. انا شوفوا البنات والله العلي العظيم غير كي بنات قالوا لي يا ام اماني حبينا نستفادوا وما منوريها كامل كامل. على بالكم باللي عندي المصداقية في القناة تاعي، على هذيك اللي كي قلتوا لي يا ام اماني وكانوا بزاف بنات راهم مخطوبين وامهات راهم يجهزوا لبناتهم، قلت والله غير نشارك خياتي يدوا الافكار. هذه البنات كنت شريتها 2.5 ملايين يا البنات، هذه شريتها 2.5 ملايين. هذه هي خياتي، قلت لكم دائما نحب نشارك خياتي وصفات ولا هكذا نشارككم مشتريات. وراني رايح فان البنات نشارككم مشتريات واش لبسنا حنايا. لبست حاجة خفيفة ظريفة في العرس، واش شريت للبنوتات تاعي وواش خيطت لهم. هذه هي البنات، قلت كامل نشاركهم معاكم في هذا الفيديو. ان شاء الله الفيديو ينال استحسانكم. شوفوا البنات هذه في اللبسه تاعها قمة قمة قمة، انيقه خفيفة ظريفة. شوفوا ما عندي ما نحكي لكم في اللبسه تاعها يا البنات، والله صدقوني غير زادت فيها النص. وشوفوا البنات هذه même حتى تسمن وتبقى تجيها، علاش؟ فيها هذوك les cordons من اللور، هذيك العفسة تاع croisé من اللور، هذيك مهما تسمن الطفلة يبقاو يجوها. انا حاولت ندير لها الحوايج كامل تسمن ويبقاو يجوها. هي البنات كانوا بنات قالوا لي لا لا يا ام اماني الحوايج ضيقين، لا لا البنات ماهمش ضيقين وجايينها ومخليت لهم الخياطة. même حتى هذيك التونسية كي شريتها لها صغرت لها فيها يعني للداخل. هذه هي خياتي. وشوفوا هذا القفطان ثان خيطته لها، ثان خياطة لكم مهتمين، ماشي هذه بنت مختاري، لا لا خياطة واحدة اخرى. لكم مهتمين نحط لكم الرقم تاع الهاتف تاعها. هذا القفطان شوفوا مخدوم باليد، معمر كامل بهذا الاحجار و les pierres كامل. درت له هذه السبته، شريت له لبسته مع هذاك الصباط. شوفوا البنات هذا تصدرت به عندنا كيما حنا نقولوا، بصح عند الزوج تاعها ما تصدرتش به، خلاته حتى الغدو من هذاك نهار الصبوحي تاعها لبساتو، يعني وقت التحزام. déjà راني حطيت لكم الفيديو كي تحزمت به نهار التحزام. هذه هي خياتي، حبيت نشارككم. شوفوا كيفاش خدمت له هذاك العقاش كيما حنا نقولوا هكذا هابط يدلى معاه. صدقوني جا بزاف الشباب. هذا القماش تاني شريته لها من البليده، عفوا حبوباتي، لا لا شريته لها من وهران. قلت لكم هذو القماشات تقريبا نصهم شريتهم لها من وهران كي رحت عند عمتها. هذه هي خياتي، شوفوا بزاف بزاف شباب ومعمر، الله خدمة بزاف متقونه. هذه هي خياتي، شوفوا حبيت ندير لكم كامل capture عليه. هذيك البلوزة تاعو الدخلانيه البنات لاصقه معاه، ما حبيتهاش تجي كيما الازرق. الازرق دارتها ماهيش لاصقه، mais هذا دارت لها لاصقه معاه، كي شغل يجي une robe، يجي كيما حنا نقولوا pièce واحدة ماشي زوج بياسات في القفطان. فهمتوني البنات؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني هكذا ثان، يعني باش تبدل ال charme. هذه هي خياتي اللي هنا درت لكم عليه. شوفوا حبيت نوري لكم كيفاش هذاك العقاش هابط منه. شوفوا البنات كيفاش مخدوم، راني نهزز لكم فيه هكذا باش الصورة تلحقكم. même حتى هذوك الزويتنات البنات ما دارتش زويتنات، هي دارت احجار ودارت منهم هذاك العقاش هابط. شوفوا ما خدمتش الزويتنات، يعني بدلت الموديل. هذاك الاول في الازرق فيه زويتنات، هذا ما فيهش زويتنات يا البنات. وكانوا بزاف البنات سقساوني على الجبة اللي راني لابستها يا البنات، هذه اللي راني راكم تشوفوا فيها في الموف. هذه الامانة البنات انا مخيطتها، خيطتها لروحي. هكذا نبغي مرة على مرة نبدع شوية هكذا. شتوني les manches كيفاش خدمتهم، اللي انا حبيت نقرب لكم. شوفوا حبيت نوضح لكم هكا بالتفصيل باش حتى وحده ما تسقسيني. هذه هي خياتي، ودرت لها هذيك ال pochette مع هذاك الصباط جاي في البرونز، القماش بطبيعة الحال في ال bronze، même العقاش راه هنا في ال doré. حاولت ندير لها السبته في ال doré تاع هذاك اللباس باش نكاسي. وللامانة البنات انا شريت لها الصبابط هذوك ثلاثة برك تاع التصديره، هذا كنت شريته لها زيادة و ça y est، mais كي جا مع هذا القفطان لبساتو معاه. هذه هي خياتي. اما عفوا هذه الجبيبه اللي كنت شريتها لها البنات مع الجبة تاعي، كنت شريتها لها من شريتها لها مشلف. شوفوا في شلف حاطين بزاف جبب هكذا تاع قطيفة، هذو بزاف شابين. كنت شريتها لها البنات وقيله 1,200,000. لبستها مع هذاك الصباط البرونز. هذه وين لبستها البنات؟ لبستها يعني كي كملنا من الجفنه مور هذاك القفطان اللي لبسته عند راجلها، هذا اللي فات من قبل، كي كملوا كامل راح كامل الغاشي لبست هذه. لازم دائما البنات ديروا جبه تكون هكا شابه بالطبع والشان، تلبسها الطفلة كي تفركت كامل كيما حنا نقولوا الغاشي، تقعد غير مع ناسها. هذه الجبة تاعي درك لهنا البنات لحقت المشتريات تاعي اللي واش لبست انا في عرس بنتي. كنت لبست هذه الجبة البنات. انا شوفوا البنات دائما نحب حاجة خفيفة ظريفة، ما نبغيش حاجة تكون chargée بزاف. الكراكو للامانة كنت كريتو، ما صورتش مع خياتي، على بالكم باللي الضغط تاع العرس والله يا البنات ما صورتو. هذو حتى فات العرس يا البنات باش صورتهم. كانوا بنات بزاف قالوا لي يا ام اماني واش لبستي. هذه ديامونتينا البنات، هذا الديامونتينا غنية عن التعريف، راهم عندهم page في اليوتيوب، تكتبوا ديامونتينا راهي رايحة تخرج لكم. شريتها شوفوا la couleur تاعها يا البنات هبلتني هبلتني، style حوته ولا كل واحد كيفاش يسميها. هذه هي شوفوا جاية بزاف شابه في لبستها و classe، même كي تلبسيها تحسي هكذا عندك واحد اناقة ولا ما على باليش انايا. قلت لكم الكراكو كنت كريتو عندي تاعي، كراكو في الازرق mais ما حبيتش نلبسو، كنت كريت واحد في ال noir البنات وجاي بزاف شباب. هذه الجبة اللي كنت شاركتها معكم من قبل البنات في العقيقة تاع سلفتي، هذه انا خيطتها لروحي البنات. شريت لها القماش normalement طاح لي 150. وخيطت روحي هكا جبه خفيفة ظريفة simple. كنت هبطت بها للصاله البنات، يعني كي جيت هابطة للصاله لبستها. قلت لكم دائما نحاول نميل للبساطه اكثر، ما نحبش هذوك صوالح المعقشين. من بعد البنات هذه البيجاما اللي كنت شريتها ثاني البنات، شوفوا بزاف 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 شابه في لبستها هي البنات، انيقه. شريتها في ال blanc، لبستها مع هذا ال Converse ولا بابي ولا كل واحد كيفاش يقولها. شوفوا هذا البيجاما من اروع ما يكون، صدقوني يا البنات. سواغي هكذا تاع الصاله، كي تكملوا كامل العرس ولا هكذا تلبسوها جاية سواغي بزاف بزاف يا البنات، هايلة في لبستها بزاف، هايلة تحفة تحفة. هذه هي خياتي، normalement كنت شريتها 550، بزاف شابه في لبستها. هذه شريتها البنات غير من عين دفله، ما راه جاي الحانوت متوال l'agence، presque قريب l'agence، يبيعوا فيه واحد البنات، ما عندي ما نحكي لكم. حبيت نشارك معكم هذا البيجامات ثاني كنت شريتهم، وهذا وين صورتهم معكم يا البنات. هكا حبيت نشارك معكم بعض المشتريات اللي كنت شريتها. تقدروا تقولوا تاع شتا، تقدروا تقولوا تاع ربيع، تقدروا كيما تقولوا. انا نحب نلبس هذا ال style الخفيف تاع les pyjamas. هذه في ال noir بزاف بزاف شابه في لبستها يا البنات، هايلة هايلة. هذه الامانة البنات كنت شريتها من عند واحد الحانوت جاي في قمار حدا خير الدين. والله هي البنات غير عند بنتي عندها ال page تاعو، لكم مهتمين نحط لكم ال page تاعو. هذه تاني شريتها من عنده جاية في ال vert. شوفوا هذه لبستها top du top، القماش تاعها top du top. شوفوا البنات جاية لهنا في الكتف، شوفوا فيها هذا دونتيل بزاف شباب هكذا شغل transparent هكذا يبين شوية، بزاف شابه هذه البنات في لبستها ثانيك. هكذا حبيت نشاركها مع خياتي. هذه normalement البنات شريتها 250. هذو تاع انا شوفوا البنات الامانة نحب نرقد في صوالح كيما هذو الخفاف demi-manches مع هذا القماش تاعهم اللي يكون خفيف خفيف. هذو شريتهم 120 120 الوحدة يا البنات، من باندا مول ولا ما على باليش، راه مقابل السوق تاع الوئام، يبيع حوايج تاع الدراري الصغار ويبيع تاع الكبار. ان شاء الله نكون لحقت لكم المعلومة. هذه la robe في الغوش تاع بنتي اللي لبستها في عرس اختها، هذه انا خيطتها لها يا البنات. شريت لها القماش من عند حميدي، ساتا خفيف، نخيطها لها ثاني style تاع الترك البنات. شريت لها هذاك العفسة تاع هذاك تاع العقاش اللي راني دايرته لها، شغل تجي croisé من الجنب ويهبط من اللور في الظهر. ما باليش كيفاش ندير نوريه لكم من لهنا، ما وريتكمش، mais normalement الصورة راهي موضحة. شريت لها هذه la sandale من البليده ثانيك، شريتها لها مثلا من نفس الحانوت اللي شريت اختها منه. شريت لها هذو les accessoires ثاني البنات من عين دفله. هكذا على بالكم بلي البنات يحبوا هذا الاكسسوارات، ماهمش يميلوا للذهب بزاف، يحبوا يديروا هذا العفايس. هذه هي خياتي. شوفوا الربه بزاف بزاف شابه في لبستها. هذا السروال البنات عندها للامانة شوفوا قديم، هي راحت خدمت له، شدت خدمت له هذا العفايس في الرجل، شغل خدمته style soirée، لبساتو مع الفيستا تاع الكراكو البنات، لبساتو مع الفيستا تاع الكراكو، خدمته لروحها. قولوا لي يا ام اماني كيفاش هكذا خدمته؟ هي شدت له موس lame Gillette وخدمته لروحها. هذا ال pull البنات كنت شريته لها ثان حانوت جاي حدا خير الدين، شريته لها 200. شريت لها مع هذه les bas وشريت لها هذا الشورت لبساتو ثاني مع هذاك ال botte، لبستهم ثاني البنات في التصديره. يعني على بالكم بلي البنات يحبوا يلبسوا هذا الصوالح اكثر. هذه هي خياتي. انا شوفوا البنات الامانة بناتي خليهم يلبسوا في الصاله واش يحبوا، بصح برا متحجبات و كما احنا نقولوا ما ينحوش حجابهم ويلبسوا حجاباتهم. mais كي تكون هكذا عرس ولا نخلي بناتي على راحتهم يلبسوا واش يحبوا، لانه هذا l'âge تاعهم يحبوا يلبسوا، وما تروحوش تضغطوا على بناتكم بزاف بزاف، خليهم يلبسوا حاجة اللي يحبوها، من بعد وحدهم راهم رايحين ينحوا هذيك السخفه تاع اللبسه. هذا البدرون انا خيطته لبنتي البنات الصغيره، خيطت لها هذاك البدرون، شريت لها هذاك البابوش لبسته معاه. شريت لها ثاني كي كيما اختها شورت، وهذا ال pull تاعها كان عندها من قبل مع هذاك ال botte. قلت لك مع les bas يلبسوهم مع les bas. شريت لها هذه الفيستا البنات من البليده، شريتها لها 500 الف ولا 600، والله ماني شافيه البنات، 500 ولا مو 600، 600 الف. رايحة fourrure في ال blanc هكذا باش تلبسها تزيدها من الفوق ولا لا كان البرد. هذه la robe البنات، style la robe blanche، لبستها ثاني مع اختها، كنت شريتها لها في العيد الصغير البنات، من عند مود بيبي، كنت خلصتها لها البنات 700 الف، وهي شوفوا جاية بزاف شابه في لبستها، رايحة من اللور طويلة ومن القدام قصيرة، مع هذو les gonades تاعها، ولبستها مع هذاك البابوش اللي في l'argent. هذه هي خياتي. حبيت نشارك معكم هذا الحوايج هكذا، بالك شتو افكار ولا وحده مهتمة ولا. وشريت هذه العفسة، هذا البيجامه مثلا لبنتي الصغيرة هذه، شريتها لها بزاف شابه في لبستها هي البنات من عند باندا، شريتها لها normalement 200,000. هذه هي خياتي، كان هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم. ان شاء الله حبوباتي نكون خفيفة ظريف على قلوبكم، وان شاء الله الفيديو تاع اليوم يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ولا هنا حبوباتي نكون لحقت معكم النهاية تاع الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم سلام.